ضيوف. مرض يا ريت كان جاي من زمان. اسود ده؟ دي مي. مي؟ بس شو؟ حاج حاج ايش الشبع؟ شبع الشغلة؟ واحد بالريو بس بالريو هيك هيك وحاج كفي. اوف وين الحمد لله الحلاقين سكروا كمان، واحد ارتاح. دوم كان فوق راسي رفقاتي، روح له روح له، ليش ذانك طويلة؟ ليش شعرك طويل؟ اوف والله الحمد لله ارتحنا، ارتحنا من هالشغلة كلها. بابا ليش انت بخيل؟ يا ابني انا ماني بخيل، انا حريص. يعني انت شفت عينك هليا؟ بعدين شك انت شك على قوم. مو كثير مو كثير. قوم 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 روح عند ماما يلا يلا روح عند ماما يلا. كان ناقصني اولاد، انا كان ناقصني اولاد، كان ناقصني اولاد. بس الله بدهم حفوضات، بدهم حليب، او صحيح انا ما بحط له حفوضات، بحط له خرا. حسبنا الله ونعم الوكيل. ايش بدك كمان؟ ها؟ ليش انت بخيل؟ مين بخيل؟ ينعن وجهك. يلا ينعن لك، ينعن اخت هذيك الساعة، ينعن اخت هذيك الساعة. ضروري ضروري هذيك الساعة نجيب اولاد، ضروري. ما بتركنا مبسوطين، مبسوطين بهالكورونا ما بتركنا. لكن الحمد لله الله بكره صاحبة البيت بدها اجار البيت. لا خيو مرض كورونا ما كورونا، ما معنا مصاري وشغل ما في، ما في شيء طاول. نرتاح من هالشغله كلها. مين الضيف؟ في حدا بيجي عند حدا بهالوضع بالكورونا؟ في حدا بيجي عند حدا؟ ينعن مقطع الذوق بس. مين؟ اهبل وزام. كورونا كورونا مرض كورونا. شو كورونا؟ فوت فوت. بابا بابا وين داخل؟ شو؟ ما بتعرف مرض كورونا وحجر صحي صاير؟ ما بصير حدا يزور حدا. لا ولو ما بصير خلص معلش كورونا. لك عم نقول لك حجر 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 صحي بعد. لك وين شو وين شو؟ شو بصير معنا؟ شو بصير معنا؟ شو بصير؟ انا عرفان عرفان دور هذا، حيسب الحساب حيسب الحساب، دق دق لك. يعني ايش ما اتفقوا انت وياه؟ ما اتفقوا يعني واحد بس يقول حجر صحي ما حجر صحي ما اتفقوا يعني. نعم ما بتلعب معكم، خلصوا من هون يلا. وعذاب. مين هدول؟ هدول جبت لك اياهم. يا اهلا وسهلا، تفضل تفضل تفضل، لك البيت بيتك انت. انا قلت لك بعرف دواء. اهلا وسهلا حبيبي. كلام عذاب، كلام عذاب. اهلا وسهلا بعيونك. كلام عذاب. تفضل لك. اي والله والله كان في كورونا. تفضل. وين بيت انت؟ عامل حجر صحي، عامل حجر صحي انا. شو عامل حجر صحي؟ مو هو فات انا جاي معه. هو ما معه كورونا. ايش عرفك انت؟ هو لا جاب اغراض، انت جايب شيء مع اغراض؟ لا. ما معك كورونا. إيه، توكل على الله. قول يا رب، لا تطلع وراك ها؟ طول طول. لك اهلا وسهلا، لك اهلا وسهلا. بعدين فيك، بس انت شلون هيك بتقلعه وتعيفني الي؟ لك اهلا وسهلا بحياتي. هو مو جاي معي، مو عيب. لكن معلش هو راح وانت ضليت، معلش ما في مشكلة. بس عيب هيك يعني، انا دخلتني وهو قلعته. لك ايه اهلا وسهلا. الله ونعم الوكيل. لك هاتهم وين رايح؟ هاتهم ايش هات حطهم هون هون. لا لا عيب تاخذوا معي. مشان ناكله ناكله. لا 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 خلي يغسلونا ولا بجوز. طب خذ هي، خذ هي. هات هي طيب خلينا ناكلها. لك خلي يغسلوا لنا اياها، والله يكون فيها كورونا ما كورونا. يلا دي خلي خلي يغسلوها. تمام تمام توكل على الله انت. بس شلون بدك تغسلها بالمي ولا؟ خلاص انت ايش بدك؟ تفضل قول يا رب. يا اهلا وسهلا، والله اهلا وسهلا. بلكي ما حطوا لنا اياها. لا لا بحطوه، شو ما بحطوه؟ اي والله هن زمان حطوه، والله خرب الدنيا عليهم. اي والله نشف ريقي. اي والله. كنت عطشان كثير. ايه بس انا جاي، انا كمان عطشان جاي من برا. لا ابني ما خليت اشرب. ها؟ لا ابني ما خليت، عفوا. ايه عبي لي كاس مي عطشان. المشكلة مقطوعة على المي. شو؟ قطعوا لنا المي امبارحة. يا حرام. طب ليش شربتها؟ كنت عطشان كثير والله، كنت عطشان كثير. لا عطشان ولا عطش كنت. استغفر الله العظيم، استغفر الله. ايش عم تسوي؟ بس بدي احط كولونيا مشان هذا ورجيني. شو هي؟ ايه هي كولونيا. كولونيا مو؟ ايه. بس ليش لونها بيضاء؟ ايدك شوي، ايدك شوي. شوف انا بطلع بطلع. ايش في؟ لك ايه؟ هي نقطتين. شو هاد؟ هلا مكفيين سنة انا. الله لا يوفقك بس. خلصته، الله لا يوفقك خلصته. الله يوفقك انت وصيته خلصته. الله يوفقك خلصته، الله لا يوفقك. شو هاد؟ الله لا يوفقك يا رب، الله لا يوفقك خلصته. لك هذا، لك هذا مي هاد. شو المي؟ هذا مي، انت منين اشتريتها؟ ضحك عليك هذا. لا طبعا بده يضحك علي هو؟ شلون لك مايكو؟ شم المي وشم ايدي، ما في ريحة. الله انا شلون مسوي كولونيا؟ العالم لما بتروح تشتري ليش مسوي، شلون مسوي كولونيا؟ انت بتروح على الشركات هي بسووها، شو ما عرفني شو بحطوا فيها سبيرتو بحطوا لك مي ملونة وخلصت وراحت. يعني ما فهمت عليك. هلا انا هي مثلا عبيت لهون سبيرتو وعبيت الباي مي، خلطته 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 خلصت، سبيرتو بعقم ولا ما بعقم؟ شغل مخك شغل. يعني هذا الصنع ايدك؟ لك صنع ايدي لك. بدك اصنع لك كمان؟ اصنع لك. يعني هذا اللي عم تشتريه ب 15 ليرة، انا صنعته كله ما كلف علي ليرة. الله لا يوفقك. شغل مخك، شغل مخك. سبيرتو مي؟ سبيرتو مي لك. وصلت معك لهالدرجة؟ بدك تروح لاني شلون بحطوه؟ شلون بسووا؟ قول لي شلون بسووا؟ ما بسوي غير هالشيء. انا عم بقول لك عندها سبيرتو محرك مثل الخلق كلها مي مي. عم تعقم حالك فيها؟ لك كل يوم لك اريد عن شكلك يا زلمة انت. شو عم تضرب لك؟ دير بالك ببيتنا ها؟ خلص عمرك. دير بالك ببيتي. خلص. ايوه. خلص توكل على الله، توكل على الله، يلا روح روح روح. عم تدلعني؟ يا بلع. عم تدلعني ببيتك؟ عم بلعك ببيتي، يلا توكل. جزراتي؟ حبيبي انت، لكن روحي انت. انا بدي اخذ جزراتي انا ليه؟ ما بشر واحد يدلعني. جزراتك صاروا بالحجز. شو؟ صاروا بالحجز جزراتك، بتطلع انت هيك بتطلع، احسن ما سرحت بنطلونك وكاستك كمان. يلا توكل على الله. قول يا رب. لا خلص. قول يا رب يلا. شلحني بنطلوني كاستي. ايه. طب بس جزر وحده. لك ولا جزرة. يلا. لك يا رب. لكن نزل ايدك. كل مرة بكون عندكم بالبيت تضربوني بتطلعوني، هالمرة انت ببيتي، انا بضربك وقلعك. لك بس جزرة. يلا. بس بس بس. خلص اطلع بقى. الحمد لله خلصنا منه. بدي اكل جزر ولا جزر؟ الله لا يوفقه. اخذت جزراتي. بس جزرة. هالحلقة معه جبنا جزر. والله غير شكل هالجزرات. الحمد لله، يا ريت كل يوم يجينا هيك شيء واحد هيك، كل يوم يجينا اثنين ثلاثة منهم او قلعة. والله بتبرد وتعبان. باكل وباكل. يلا غسلنا نص جزراية او ربع جزراية وناكلها. ما بده غسيل له هيك صحي اكثر. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. لا تضحك، لا تطلع علي، طلع علي، ما تطلع علي ابدا. يلا خمسة، لا تضحك. ايوه لا لا تطلع علي. خلي اول شيء طلع على التلفزيون وبتقول له بابا، مو؟ إذا بقول له قول له بابا. بابا. الحمد لله كمان سكروا الحلاوين، واحد لا بروح ولا حلو ولا شيء. لا عم تطلع؟ ليش عم تطلع؟ ليش؟ يعني شو ايش عمل؟ يعني انت شفت عينك هلأ، بعدين انت ايش لك هلا؟ stop. يا عشان ما تضربني. عشان ما تضربه انت ليه؟ يعني. خليك هيك، طلع عليه. ايوه خليك هيك. اضربه كف هون حموده؟ ايه ايه هلا. لا هون لا هون لا. وين هون؟ شوي شوي، اضربه شوي شوي شوي. ايوه شوي شوي. تمام. بس المهم خلي مو كثير، شوي. تمام، ارجع له، ارجع له بابا، انت ليش بخيل؟ عصب وجهك. ايوه قول له يلا. يلا قول له. يلا واحد اثنين ثلاثة. بابا بدي مي. لا لا قول له ليش انت بخيل؟ قول له ليش بخيل؟ لا لا قول له ليش انت بخيل؟ يلا روح. لانه بابا. محمود اشرب بقى. ايش بك ليش قاعد تصيح حالك؟ ما خلينا بابا. انت امسكها بتشربها هو بياخذها من ايدك. يلا يلا ارجع عيد، ارجع عيد، ارجع عيد، ارجع عيد. ارجع لورا. ارجع عيد يلا. بس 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 بس. واحد اثنين ثلاثة. عصب. ايش بدك كمان؟ ايش بدك؟ هات عندي ذا. لا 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 مو انت. لا لا ليش انت واحد بخيل؟ قال له ليش انت واحد بخيل؟ قال له ليش انت واحد بخيل؟ يلا عيد عيد عيد، لا تضحك لا تضحك محمود. يلا روح.